السلامة المشاهدين، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كي دايرين مع الصحة؟ نتمنى تكونوا مزيان وتكون اموركم مزيانه. كيف ما كتشوفوا اليوم غندير لكم هذا الفيديو ديال الطبيعه في الباديه. كيف ما كتشوفوا مشيت عند العائله ديالتي في العربيه ديال دكاله. قلت نشارك معكم الطبيعه وداكشي شحال زوينه صراحه الله، ما تسخاش تمشي من الطبيعه. كيف ما كتشوفوا هذا واحد الواد، غير واد صغير دايز على الدار ديال العائله ديالتي. كيف ما كتشوفوا ايوا داك الفرخ كان كيجي باكري اللي كتسمعوا في الصوت ديالو، كان كيجي مني حنا كنا باقيين صغار بحال كان كيجي لواحد البرقع حدانا هنايا، كان كيجي بزاف، كيجي مهاجر في هذا الوقت. ايوا تا هو انقرض ولا ما بقاش كيجي كيف ما كان، ولا كيجي قليل. ايوا هاد الواد كيف ما كتشوفوا ها هو مني عقلنا في هاد الواد، كان ماه نقي وكان زوين وداك الشيء. كنا بحال كنجيو مني كنا صغار، كنجيو نصبنوا فيه وداك الشيء. ايوا درك ولا ممسخ وداك الشيء، ما بقاش ماه كيستعمل، غير كيمشي للساقيه ولا كيبقى مجموع هنايا حتى تينشف الواد ما يبقاش فيه. ايوا درك هذه هي الخبيزه اللي كنقول لها حنا البقوله في العربيه، هي هذه. هي ان شاء الله دابا مزيان ان شاء الله ندير لكم لها فيديو. كيف ما كتشوفوا هي هذه البقوله، كيف ما كتشوفوا هي. وهذا الربيع اللي كيعطيو البهيم، هذه كنقول لها حنايا في العربيه عندنا كيقولوا لها الفصه. هذه هي الفصه، هي هذه هو الشكل ديالها، هي هذه الفصه. كيعطيوها للبهيم ياكلوها ولا يعطيوها النعاج بحال هكا هما ياكلوها. تشوفوا الدنيا خضراء وزوينه والجو تا هو نقي، ما كاين لا دخان ولا هادي ولا ديك ولا صداع الطوموبيلات لا والو. الصقيل الهدوء في الباديه، كيعجبك الاجواء فيها، كلشي كيجي بنين وكلشي كيجي زوين وكلشي صراحه الله. الناس الباديه وقت مكرفسين وداكشي من جهه شي حوايج كتلقى عندهم شي حوايج زوينين، الهواء نقي، الطبيعه زوينه، كياكلوا شي ماكله صحيه، داكشي كيطيب على العواد، الحمام كيكون داكشي تقليدي زوين. ايوا انا كنت واحد المده كنت ساكنه في العربيه وداكشي، وكنت دايره الكسيبه ودايره بحال هكا النعاج، دايره البقار، دايره كلشي. انا كنت كنحلم. ايوا خلاتنا ندورو في شي ظروف هي اللي خلاتنا نهاجروا للمدينه. انا يلا عندي عامين، بقى عامين ما كملتهاش باش تحولت للمدينه. ايوا قلت نمشي نقري الدراري وداك الشيء، ايوا بعت كلشي ومشيت تحولت للمدينه. ايوا هي دوك استقريت فيها. ايوا وليت بحال ما تكون شي عطله ولا تكون شي مناسبه عاد كنجي للباديه. ايوا هذا زرع باقي هنايا صغير، يلا سير كيكبر. شفتوا هذا هو الزرع باقي صغير، يلا سير. حيت موالفين كيعطيو الناس تسقي وداك الشيء، ما بقاش ولا الشتا مبقاش كتصاوب وداك الشيء، ولاو صافي الناس معتمدين غير على الشتا، كيتسناو غير رحمه من عند الله ينزل الشتا وداك الشيء باش يزرعوا. واللي عنده شي بير ولا شي حاجه صافي هو اللي كيزرع داك الشيء. ايوا كتشوفوا النعيشات تما فين سارحين راه فينيهم.
الراس كنقول لي حنايا في الناس العربيه هنا كيقول لي القادوس، هذا هو اللي كيسقوا به، كيجي مع الماء باش تسقي. هنا غنشوف واش كاين فيه شي ماء. فيه كما كتشوفوا الماء هو هذا شي. وهذا هو الكرم ديال الباكور. ها هو هنايا باقي ما دايرش، باقي وقت باقي وقت التفنين، يلا غيبدا يفنن درك. هي الباكور ان شاء الله تا هو في وقت الباكور ان شاء الله تخضر الدنيا وتصاوب الكرم وداكشي. نشاهد وندير معكم تاني ان شاء الله شي فيديو تشوفوا الباكور كيفاش كيولي. ايوا نتمنى ان شاء الله الفيديو يكون عجبكم ويكون نال الاعجاب ديالكم يا ربي، ونتلاقى معكم ان شاء الله في فيديو اخر يا ربي.